السلام عليكم، مرحبا بكم. انا في لاشين جيمين 100% جيمين. رجع لكم من جديد بحلقه جديده كما العاده ومعلومه جديده. نبداو على بركه الله. 3 سنين نقول لكم سنه سعيده. دوز حيد عليا. نبداو في الصح. لما يعجبكش الفيديو اخويا قلب سير قلب على شي حاجه اخرى ديرها ولا تصنت لها. هنا فقط الجيمين، تخصص جيمين، مناسبات المواضيع اللي ديال الحوايج اخرين غنخليهم في حوايج اخرين. حنا الموضوع ديالنا الجيمين، تخصص جيمين اللي غيفيدك واللي غادي تستافد منه وغادي تزيد ومزيد. كاين بزاف ديال العطاء. غنهضروا على حاجه اساسيه تيوقف على اي بي سي بورطابل ولا اي بي سي جيمر بخلاصه القول، يا بوست يا بي سي بورطابل، ولكن كنركزوا اكثريه على بي سي بورطابل. علاش؟ لي بي سي بورطابل هذه تتكون حاله خاصه ولكن مزيان غنهضروا عليها. الهي بايب كما تعرفوا، الهي بايب حاجه اساسيه اللي ما تعرفهاش كما تشوف معنا في الصوره. الهي بايب شي حاجه اللي اساسيه تتبرد لك البي سي. هي عباره عن واحد الكوبر تيشبه النحاس ولكن راه ماشي هو نحاس. علاش صديقي القيمه؟ من الداخل ديالو تيكون فيه خاوي، يعني تيكون بحال شي انبوب الداخل ديالو خاوي، ولكن ما تيكونش خاوي نوعا ما. حيت تيكون فيه نوعا ما واحد الغاز، نعم غاز، واحد الغاز اللي عنده واحد المهمه اساسيه وكبيره بزاف، بحال هذوك اللي تيكونوا في الثلاجات. هو ماشي ديك الدرجه ديال الثلاجات. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. تتكون فيه حتى واحد الماده اللي قليله بزاف. هذاك الهي بايب تيلعب دور كبير، داك الغاز فيه او الغاز اللي فيه تيلعب دور كبير باش ينقل لنا الحراره، وما تيعاونوا في نقل الحراره من مكان لمكان. يعني هاد الجهه فيها الحراره تيقدر ينقلها بسرعه كبيره لمكان اخر، وفي نفس الوقت تيقدر يعاود يتعرض لدرجه البروده وتيقدر يتبرد بسرعه اكبر. هذا هو لافونتاج اللي فيه الهي بايب، هذا هو لافونتاج علاش تيستعملوه في الحواسيب، حيت ممكن ينقل الحراره من جهه لجهه اخرى، والجهه الاخرى الا كان فيها تبريد، يعني كاين واحد يعني كاين هواء بارد يقدر يتبرد هذيك الحراره تحيد، يعني ما تبقاش. يعني تيلعب دور كبير في التبريد. يعني كل ما زاد كل ما مزيان. داروا لك واحد مزيان، داروا جوج، يعني تزيد الكفاءة ديال نقل الحرارة، 3 تزيد الكفاءة ديال نقل ديال الحرارة بسرعة أكبر. يعني بحال تضرب لها في 3 في 4، كل ما تزاد شحال من واحد. بالنسبة لي سي بي يو اللي تيكونوا في لي لابطوب، تنظن أن 4 غيكونوا فايته بزاف. علاش؟ إلا كان بروسيسور نوعا ما كبير، لي بروسيسور لي بويسون بحال اي 7 فهمتيني، ولا شي اي 9. بالنسبه اي 3 ولا اي 5 تنظن 2 أو 3 يكونوا فايتينو، حيت باش نعرفوا علاش حيت كل ما زادت درجه الحراره السي بي يو كان بويسون، كل ما قصت درجه الحراره يعني السي بي يو ضعيف. بالنسبه للبنتيوم وكواد كور تنظن واحد راه كافي. وهاد الهي بايب تيختلفوا بزاف ديال الانواع. كاين اللي تكون فيه بعض المرات تيديروا في شي لابطوب فيه 8 ملم، كاين اللي فيه 10 ملم. هي الديامتر ديالو تيكون يا اما كبير يا اما صغير. هو كل ما كان كبير احسن في التبريد. تصور انك تخدم بالحاسوب ديالك عارف بان كلشي هو هذاك ودرجه الحراره ترتفع، تقول ياك ما تقولوا لي لاباط تيرميك، كاينه لاباط تيرميك ومع ذلك ما كاينش مشكل. عندنا لاباط التيرميك ام اكس 4، يعني باط تيرميك يعني جيده جدا، تقدر تضرب حتى 7 سنين. هذه الا كانت عندك في الحاسوب ديالك، يعني درتيها نسى الحاسوب ديالك. هذا هو لافونتاج علاش نستعملها كملاحظه وكملخصه. ماشي المشكل ديال ام اكس 4 تلاح، ماشي المشكل ديال ام اكس 4. قلنا الفونتيلو، ربما الفونتيلو ما خداماش ولا شي حاجه، الفونتيلو خدامه. لقينا المشكل فين كاين؟ المشكل لقينا في الهي بايب، ان مع المده ومع المداومه لواحد تقريبا اكثر، تنقول 14 عام ولا 12 عام،
يعني الهيباب تنقص هذيك ماشي تنقصوا يعني ما تيبقاوش خدامين، نو وانما الاداء الفعاليه ديالهم تتقص لواحد الدرجه بزاف، وتيولي الحاسوب بسهوله تترتفع درجه الحراره ديالو. كما تعرفوا انني عندي حاسوب من نوع اي 7 لا مارك ايزوس دوزيام جينيراسيون، يعني واحد الكور اي 7 كان عندك 4 ولا 6 ولا 8، يعني الحراره ترتفع بسرعه كبيره لان البروسيسور بريسون بزاف، يعني درجه الحراره غادي ترتفع بزاف. هذا هو اللي خلاني نكوموندي على شي وحده ونتاكد بان المشكل راه منا. وصراحه كومونديتو كما تتشوفوا معايا، تلاحظوا جوج ديال لي فونتيلو كما تتشوفوا معنا هما كانت واحد شويه ديال ديفيرونس، مي قدرنا نموديفيوها. اي هو القضيه ديال الهيبايب حاولوا ما امكن الا كان شي بعض المرات دومونديتوها ولقيتو شي فرق ديال ميليم 2 ميليم ماشي مشكل، سنتيم تقدر تعوجها شي شويه الا كان واحد ديكالاج ما بين جي بي يو سي بي يو. ولكن ما ننصحش الا كان شي ديكالاج اللي كبير 5 سنتيم ولا 7 سنتيم، لان هما صعابين من تعوجو. خصك تكون ديك الماتيريال وبواحد الدقه اللي كبيره بزاف باش تقدر يعني تعوجو من حسب الاتجاه اللي باغي. وخصك تحضي معاه الا مشات حتى تهرس ولا تقب ما تبقاش خدام، يعني الهيبايب صافي اوندوماجا ما بقاش خدام الاداء ديالو، يعني يصبح بدون جدوى. هادو هما اللي تيكونوا هادو هي نوعا ما مثال لا فونتيلو ديال اللي تتكون في اللابتوب الحاسوب. اي حاسوب تلقى فيه هاد الفونتيلو تشبه نوعا ما على حسب الانستالاسيون اللي دايرينها. بالنسبه للفونتيلو اللي عندنا كما تشوفوا عندنا فيها بلاصه سي بي يو و جي بي يو. كما تشوفوا السي بي يو داير ليه جوج ديال الهيبايب كما تشوفوا، و جي بي يو داير ليه وحده حيت ما فيش لي شي بيرفورمانس كبيره اللي غادي تخلي لا طومبيراتور تطلع بسرعه وبسهوله. كما تشوفوا هادو هما الهيبايب. شحال من واحد تيشوفهم تيحقرهم تيلقاو تيسحبوا شي حاجه اللي عاديه، ويعني ماشي شي حاجه اللي كبيره في الحاسوب، وهي عندها اداء كبير اكثر من الفونتيلو. لان الفونتيلو لربما ما بقاتش خدامه غادي تعرف بانها ما بقاتش خدامه، يعني ما بقاتش تدور تسمعها ما بقاتش خدامه ولا ما تدورش. التقنيه ديال التبريد ديال الهيبايب عندنا لا طومبيراتور تتكون هنا وهنا، هو تيقوم بنقل ديك الحراره على مستوى الهيبايب كامل. هاد البلاصه دايرين فيها واحد الرادياتور بالفونتيلو باش هنا يكون التبريد ديال هاد الهيبايب. الوقيته اللي توصل هذيك لدرجه الحراره توصل هنا تيكون التبريد ديال هاد المنطقه، تتعاود توصل لدرجه تنقص درجه الحراره ديال البلاصه اللي سخونه ديال السي بي يو والجي بي يو. هذه هي العمليه ديالو، يعني تيحاول ينقل درجه الحراره ملي توصل لهاد المنطقه تيكون التبريد ديالها تيعاود تنخفض عاوتاني درجه الحراره ديال الهيبايب، وبهذا تتبقى معدل الدرجه ديال السي بي يو ولا جي بي يو يعني واحد الدرجه اللي معتدله نوعا ما. وكل ما كثروا كل ما كان احسن، كل ما كان العرض ديالو كل ما كان احسن. كما تشوفوا هذا هو الرادياتور، دايرين واحد الرادياتور باش التبريد تيكون احسن، تيدوز في الالومنيوم وتيخلي داك الهواء اللي تيدوز تيكون التبريد ديال الالومنيوم بسرعه كبيره اللي تيخلي واحد التبريد اللي جيد جدا احسن الا كان ما كانش هذا الرادياتور. كما شفتوا هذيك الرادياتور كنا بدنا والحمد لله دابا كل شيء على ما يرام، رجع العمل ديالو كما العاده بدون مشاكل، يعني درجه الحراره معتدله اثناء العمل او 84 سيلسيوس، فهي درجه خطيره جدا بالنسبه ل 70 72 71. اثناء الاشتغال ديالو يكون كامل الطاقه ما كاينش مشكل، تيكون السي بي يو
يعني تستعمل على 100%، يعني الاداء ديالك تستعمل 100%، يعني ما كاينش مشكله الا ارتفعت درجه الحراره 70. وما في الاعمال العاديه او المتناوله راه تيكون 43 50، ما تيفوتش درجه الحراره، تنقول 53 54 يعني سيلسيوس. هذا هو اللي كاين عندنا. نتمنى ان المعلومه فاتكم، قدرتوا تستافدوا. الى طرا لكم نفس المشكل بحال هكا، لقيتوا بين ارتفاع ديال الحراره ديال السي بي يو ديالكم والبي سي عنده يعني كاين لاباط تاع كاينه، الفونتيلو خدامه، ومع ذلك درجه الحراره طالعه بزاف، يعني راه ممكن يكون انت عندك نفس المشكل، ان الهيبايب او ما يطلق عليه الكوبر، فهو قد يعني مع المداومه الاداء ديالو ديال نقل الحراره تينخفض بزاف لواحد الدرجه كبيره، وبهذا تترتفع درجه الحراره ديال الحاسوب. نتمنى عجبتكم لا فيديو، ما تنساش شي كومونتير شي لايك وبارطاجي مع الاصدقاء ديالك، وتابعنا باش يجيكم كل جديد. يلا مع السلامه.